ثلاثة وفريو. هذه الدرسة فيها الثوم، فيها فلفل عكري، فلفل كحل، كمون، طوماطيش كونسونطري والزيت. تخلطيهم كاع هكذا وتفرغيه في طنجرة هكذا. درت هكذا واحد نص راس تاع الثوم، فلفل عكري، فلفل كحل، طوماطيش كونسونطري، كمون، راس الحانوت والزيت. خلط هكذايا، واللي يحب يدير الحار يدير في الدريس، يدير الحار يقليه هكذايا الدرسه. زيدي لها وريقه تاع الرز وقليها. خديها هكذا حتى طيب هذيك الطوماطيش. هذيك الدرسه تشلي فيها، ديريها فيها الماء سخون هكذايا باش كي تقلى الدرسه هذه ديريها لداخل هكذا. تقلي الدرسه هذه بالك يحرق لك الثوم. هذيك الدرسه على بالكم واش فيها: الثوم، طوماطيش كونسونطري، كمون، فلفل عكري، الزيت. وهذاك اللي درت فيه هذيك الدوزينه راني شللتها فرغتها هنايا باش الثوم ما تحرقليش. ندير شويه برك هكذا ونحرك حتى تقلى هكذا. هكذا خليها مليح حتى تذوب كاع ديك الطوماطيش كونسونطري هكذا. زيدي هذاك اللي قعد كملي تفرغيه. كي تغلي كاع الدرسه هذه من بعد تفرغي ديك البطاطا تقلى معاها. هايليك شوفي كي تغلي، كي تشوفي هذيك الدرسه غلات غير شويه من بعد تقري هذيك البطاطا تقلى هكذا في الداخل. دوكا تفرغي البطاطا هذه مع هذيك الدرسه هذيك. هايليك هكذا. خلي البطاطا هكذايا تقلى مليح تدخل فيها كاع هذيك الدرسه هذه. خلي هكذا تحركي تحركي حتى تشوفي الدرسه كاع دخلت في البطاطا. هايليك زيدي حركي حركي حتى تبرقع، خليها مليح مليح. هذه هي بطاطا فريو تاع زمان. هذه زمان كنا بزاف نديروها. بعد ما تقلات كامل قليتها كامل دخلت فيها كاع ديك الدرسه هذيك نزيد لها طوماطيش تاع الحبات. هاد الطوماطيش انا عاد نطيبها وجده نديرها في ليغوبلي ونخبيها كي نسحقها نجبدها. ما نديرهم في الكونجيلاتور كي نسحق نجبد واحد هكذا. ولا حبيتو نوريكم لاصوص التومه تاعي كيفاش دايره كتبوا لي في لي كومونتير، ندير لكم هكذا فيديو خاص به نوريكم كيفاش عاد نديرها.
نعمر كاع لي كوبلي ونخبيها كي نسحقها نجبد كوبلي واحد هكذا. كي فرشت هذيك الطوماطيش تحب نزيد هكذا نقليها شويه، زيدي له الفرنو، زيدي تقليها شويه باش تمرقيها، ما ديريهاش بزاف الماء باش تجيك نجمه. هايليك هكذا دوك تمرقيها الماء سخون. شوفي كيفاش بس تغطى باك البطاطا هكذا تحطي لها كاع ديك الدبسه تاعها فوق الفرن قاوي. باش كيديروا الدرس هذيك ديروا الرند فيها، تحب الرند دوكا تغطيها وتخليها طيب الفريو. عاودي دوك راني خليت البطاطا راهي طيب، نزيدو لها الفرن ونخلوها طيب ونروح نقي هذاك الفريو ندير ليه الفاي تاعو. كي قلبت البطاطا نوريكم كيفاش ندير الفريو هذاك. عاودي هاي البطاطا شوفي خليتها طيب، كي طيب مليح نبدل لها الفريو لداخل. كي طيب نوريها لكم. كي يخسر الماء تزيدي لها هكذا شويه ماشي بزاف هكذا. شوفي هايلي كيطيب البطاطا قريب طيب. ديري هذاك الفريو، صغي هذاك الفريو داخل. ديري الداخل حتى يدخل فيه كاع الفريو هذاك. باش شتيها كما تزيدي لها شويه هايليك هكذا وتخلي هذاك الفريو يطيب. كي يطيب بعد نمرو داخل البيضه بات دوكا طرمي لها هاي طابت وطرمي لها بيضه. خلي هادوك حتى كيطيب نزيدو لها الفرن. كي طيب ربي نعاودو نصفيو ونقطعوها. بعد ما طابت نشوفو كيفاش جات. شاهدكم في الجنة ان شاء الله يا خواتاتي. هايليك بطاطا فريو هاي واجده درتها لكم في فيديو. وهايليك كوفير هاي واجده تكتوكه وريتكم كاع تكتوكه العجينه هاي طابت ما شاء الله، هاي تحمرت كاع.